السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. زي ما هو باين في العنوان، في هذا الدرس بعلمك 3 طرق مختلفة لتغيير الماتيريالز للريلينج أو الدربزين في برنامج الرفت المعماري، وبنذكر مميزات وعيوب كل طريقة، وبنبدأ بالأقل وصولا للأفضل في النهاية. في على القناة درسين تكلمنا فيهم عن الدرج أو السلالم في رفت. الدرس الأول تكلمنا فيه عن الدرج بالتفصيل، طرق رسمه وتصميمه وبطرق مختلفة، التعديل عليه، رسم الدرج لعدة طوابق، التعديل على الجرافيكس وغيرها من المعلومات المهمة المتعلقة في الدرج. أما في الدرس الثاني كان التركيز على الدربزين، رسمه، تعديل عليه، تغيير المفصلات، إضافته الحائط وغيرها من التفاصيل المهمة المتعلقة في الهاندريل. ظاهر لك الآن في الكارد على يمين الشاشة سلسلة هذه الفيديوهات، وأيضا أضفت لك الرابط في الوصف لو تحب ترجع لأي من هذه الدروس بعد هذا الفيديو. أما الآن بننتقل للرفت ونبدأ بدرس اليوم. عندنا هنا على الشاشة ال4 أنواع الأساسية اللي موجودة في رفت من أشكال الدربزين أو الهاندريل. بنتعلم كيف نغير الماتيريال لها. نبدأ بالطريقة الأولى. الطريقة الأولى إن بنستخدم أداة البينت. أداة البينت موجودة تحت قائمة الموديفاي، من هنا نوصل لها نضغط عليها. عندنا مجموعة من الماتيريالز، نختار الماتيريال اللي احنا نبغاه ونسوي بينت. لو الماتيريال اللي انت تبغاها ما هي موجودة هنا، بنروح لقائمة مانج، نسكر هذه القائمة وبعدها نروح لقائمة مانج، ومن هنا نضغط على الماتيريالز، ومثلا نبغى نضيف اي ماتيريال لونها ابيض نكتب وايت. من هنا بتطلع عندنا مجموعة من الماتيريال. مثلا نبغى نضيف هذا البينت، نضغط على هذا السهم فنضاف عندنا هنا، نضغط على يوز رندر ابيرنس نحط عليها صح ونضغط على اوكي. بعدها ممكن نرجع لقائمة موديفاي ونختار البينت، او نستخدم الكيبورد شورت كت بي تي على الكيبورد، فهو على طول حدد لنا على الماتيريال اللي احنا اضفناها. وبكذا عندنا تكون الأداة البينت، ونبدأ نلون بهذا الشكل على الأجزاء اللي احنا نبغاها. يعني مثلا نلونها كذا. طبعا هذه الطريقة سهلة وبسيطة، لكن جدا طريقة بدائية وما راح تفيدنا، لأنه لو نبغى نغير الماتيريال اللي بنرجع نلون، والريلينج من التفاصيل اللي من الاليمنتس اللي فيها تفاصيل كثيرة، ما راح كل مرة نبغى نغير بنسوي بينت لكل هذه الأجزاء. فهذه الطريقة حبيت استعرضها معك، لكن ما أحس إنها طريقة ممتازة لتغيير الماتيريال. فنضغط على دون، ومن هنا نسوي تراجع، نرجع زي ما كنا في البداية، بس إننا أضفنا البينت للماتيريال. ننتقل للطريقة الثانية. الطريقة الثانية بنتوصل لها أيضا من قائمة مانج، بنختار هنا الأوبجكت ستايلز، بعدها اضغط على الكيبورد RA عشان ينزل لك على طول للريلينج، أو انزل عادي من هنا، نفتح عليها نضغط على الزائد اللي هنا، نحدد على كل أجزاء الريلينج، نضغط على في البداية على الأول اختيار أو أول عنصر، وبعدها نضغط على الشفت وننزل نختار الأخير، فاختارها كلها يعني حددناها كلها. من الماتيريالز نجي هنا ونضغط على ال3 نقاط، نختار نفس الماتيريال اللي هي البينت الأبيض، نضغط على أوكي، نضغط على أوكي. هذه الطريقة ميزتها سهلة سريعة بسيطة، لكن هذا الشيء العيب اللي بقول لك إياه ممكن يعتبر ميزة أو عيب على حسب أنت إيش تحتاج. يعتبر ميزة لو أنت تبغى أصلا تغير كل الماتيريالز في كل المشروع، كل الريلينجز اللي موجود عندك في البروجكت مرة واحدة، فهذه تعتبر ميزة. لكن لو أنت تبغى تغير نوع واحد من أنواع الريلينج، ما راح تفيدك هذه الأداة، ونضطر أن نستخدم الطريقة الثالثة. نرجع نضغط على كنترول زد بحيث أن نرجع. الطريقة الثالثة جدا ممتازة، لأنه حتى لو عندنا من نفس نوع الريلينج كوبي ثانية أو نسخة ثانية أو مستخدمينه بمكان ثاني في المشروع وما نبغاه يتغير، ما راح يتغير معنا. مثلا علشان نسوي كوبي لهذه نضغط على CO في الكيبورد، أو أن نختارها من قائمة الموديفاي، مثلا نسوي لها كوبي من هنا لهنا بهذا الشكل. الآن قبل لا نبدأ تغيير الماتيريال والطريقة الثالثة، لازم نعرف هذا النوع من أنواع الدربزين يتكون من إيش. الآن بنستخدم إحنا البروجكت براوزر. لو عندك البروجكت براوزر ما هو موجود أو سكرته بالغلط، اضغط في الماوس رايت كليك وبعدها اختار البراوزر واضغط عليه الصح، أو إنك بتروح للفيو وبعدها بتروح لليوزر انترفيس وتحط عليه صح من هنا. بننزل من البروجكت براوزر، ننزل على تحت للفاميليز، ونفس الشيء نضغط على RA عشان ينزلنا للريلينج، نضغط على هذا الزائد نفتح الأجزاء. فعندنا أجزاء كثيرة للريلينجز، فكيف نعرف بالضبط النوع اللي احنا نبغاه أجزاءه؟ بكل سهولة بنضغط على الإديت تايب. الآن لما نضغط على النوع، مثلا هو هذا النوع اللي احنا نبغاه،
نضغط على الإديت تايب. عندنا إحنا الأجزاء الطولية وعندنا الفيرتيكال اللي هو التوب. فهنا لما نبغى نشوف الأجزاء الطولية بنختار عليها من هنا، نضغط على إديت عشان نعرف نوعها، ومن هنا نفتح هذا السهم نشوف إنه نوعها أو مقاسها وهو رقم 20 المقاس. نضغط على أوكي. إحنا عرفنا الحين المعلومة الثانية، المعلومة الأولى. المعلومة الثانية التوب، إحنا هذا هو ريكتانجل 50 ب50. فخلاص إحنا كذا عرفنا الأجزاء. نضغط على أوكي. فنروح للنوع الأول اللي هو هذا، نضغط على 20 وبعدها نسوي دوبليكيت. نضغط في الماوس رايت كليك ونختار دوبليكيت. مثلا هذه المرة بنغير الماتيريال البلاك، نسميها بلاك. الآن ما في ولا شيء عندنا بيتغير، بس إحنا سوينا دوبليكيت. نحدد عليها في الماوس ونختار من هنا تايب بروبرتيز، نضغط عليها ومن هنا عندنا بيكون متاح الماتيريال. نضغط على الثلاثة نقاط ونختار أي ماتيريال لونها بلاك، مثلا هذا الماتيريال نحدد عليها. نضغط على يوز رندر ابيرنس ونضغط على اوكي، ومن هنا اوكي مرة ثانية. طبعا ما تغير عندنا لسه لانه احنا لازم ندخل عليه نفسه على البروبرتيز، من البروبرتيز ونغير فيها. لكن قبل نروح هناك نغير مرة ثانية، نغير مباشرة على التوب، نحدد عليه نفس الشيء الريكتانجل، نضغط عليه اللي هو الريكتانجل 50 ب50، ونفس الشيء نضغط على دوبليكيت علشان تسميه. اما انك تضغط ضغطة واحدة كذا ويدخل لك على الاسم، او انك تضغط في الماوس رايت كليك وتختار على رينيم. يعني كلها طرق متاحة. نسميها بلاك، وبعدها نضغط نفس الشيء في الماوس رايت كليك ونختار تايب، ومن هنا نغير الماتيريال نفس الماتيريال اللي احنا اخترناها، مثلا نفس البلاك. نضغط على اوكي، نضغط على اوكي. فخلصنا الخطوة الأولى. بعدها طبعا ما ننسى نفس نوع الريلينج اسوي له دوبليكيت. يعني قبل لا نبدأ نضغط على edit type، من هنا نسوي دوبليكيت عشان احنا هذا النوع ما نبغى يتغير الثاني. نسميه بلاك، نضغط على اوكي. بعدها ندخل على الإديت من هنا ونغير من هنا، ننزل عليه ونختار البلاك اللي احنا اخترناه. مو بس هنا، تنزل على تحت وايضا تغيرها كلها من هنا. بعدها نضغط على اوكي. بعدها عندنا التوب، نضغط من هنا على الثلاث نقاط. هذا النوع او هذا التوب ريلينج كان ممكن نغيره مباشرة من هنا، بس بتلقاه هنا بالدروب داون منيو. نختار على البلاك وبعدها نضغط على اوكي، نضغط على اوكي. فكذا بكل سهولة قدرنا نغير بس هذا النوع اللي احنا نبغاه، ونحط الماتيريال اللي انت تبغاها. ممكن تستخدم وود للتوب بحيث انه يبان شكله مودرن، وغيرها من الماتيريالز. يعني الاختيارات مفتوحة بالنسبة لك. وهذه كانت كل الثلاثة طرق لتغيير المواد للدرابزين في برنامج الريفت. رسالتي بهذه القناة أني أجعل من التصميم وبرامجه مصدر متاح ممتع وسهل التعلم لكل من طلاب الهندسة والتصميم، المهندسين الهاوين والمهتمين في هذا المجال بشكل عام. فعشان تساعدني في تحقيق هذه الرسالة اشترك في القناة لو لسه ما اشتركت، وفعل الجرس، واضغط على زر الإعجاب لو استفدت من هذا الفيديو، وشاركه مع كل المهتمين من معارفك بهذه المواضيع. بكذا تساعدني إن هذه الدروس تعرض من قبل اليوتيوب على جمهور أكبر، وأكيد أكون شاكرة ومقدرة لدعمك. وكالعادة لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد أو مشاركته في التعليقات. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.